عسلامة حبايبي، اليوم باش نعطيكم وصفة للكحة. الحقيقة هذه الحاجة الوحيدة اللي فادتني. كما تعرفوا توا الفيروسات منتشرة، دونك كما تشوفوا هذايا بذور الكتان، نقولوا والا زريعة الكتان، هذايا الحبيبات نتاعها. هذه باش نوريكم كيفاش توا طريقة تحضيرها. ناخذوا في المقلة ونقليوها. ما تنسيوش الساعة اشتراك للقناة بربي ولايك للفيديو. كما قلت لكم نقليوها شويه من غير ما نحرقوها على نار هادئه. كما تشوفوا بالمغرفه اللوح قاعده نقلب فيها ونحرك فيها. دونك وهوني قليتها شويه، نهبطها من الغاز نخليها تبرد شويه ومن بعد نحطها في المكسر باش نرحيها. نرحيها حطيت شي لتر زيت نتاعها. كاينه نرحيو في المكسرات معناها كما تشوفوا طرحات بالكدا كما نوري فيكم. وني حطيتها في صحفه وباش نضيفوا لها حاجتين. اول حاجه العسل الحر كما تشوفوا جامد هكاك خاطر الدنيا عندنا بارده برشا. انا خديت شويه وسخنته دفيته بليتو. وهذا زيت زيتون المكون الثاني. دونك نضيفوا شويه عسل حسب الرغبه. انا ما حطيتش برشا باش ما تبداش حلوه ياسر. راهو العمده زيدا لازم يكون عسل حر وزيت حر باهي. وهذايا زيت زيتون. هذه الطريقه الاولى كيفاش باش نستعملوا بذور الكتان. نخلطوهم مع بعضهم كأننا باش نخلطوا معناها فيكيا بسيسه ولا اي حاجه باهي. هذه الطريقه الاولانيه قاعده نخلط فيهم مع بعضهم باش يندمجوا كل المكونات. انا صدقوني هذه الحاجه قد ما شريت دواء قد ما استعملت. كما تشوف مازال صوتي ثاعبه ما الحمد لله الكحه نقصت لي بريسك قريب توفى. وهكايا كيفاش تحصلنا على بذور الكتان. دونك ناخذ مغرفه في الصباح ومغرفه في الليل قبل ما نرقدوا. وبقدرة ربي تطفي الكحه وتنقصها. وحتى كان فما بلغم راهو يخرج على بر. كما تشوف طريقتها سهله مش صعيبه في المتناول باهي. الطريقه الثانيه كما قلت لكم ناخذوا كيس حليب دافي ونحطوا فيه مغرفه من بذور الكتان ونحركوا في كيس الحليب ونستعمل نشربوا كيس في الصباح وكيس في الليل. هذوما الطريقتين وانتم تستعملوا الطريقه اللي تناسبكم وان شاء الله ربي يجيب الشفاء